السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي تلاميذ ثالث إعدادي مسلك دولي. معنا اليوم درس ديفلوبي إي فاكتوريزي redistributivité exercice partie numéro 3. إذا في الجزئين السابقين كنت تكلمت عن النشر باستعمال المتطابقات الهامة وباستعمال القوانين التوزيعية. أما بالنسبة لهذا الجزء فسأتكلم عن التعميل باستعمال قوانين التوزيعية. بالنسبة للذين لم يشاهدوا المقطعين السابقين فسيجدون روابطها في صندوق الوصف، لذا لا أطيل عليكم، لنبدأ على بركة الله. لذا تابعوا معي الشرح إلى النهاية، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولنبدأ على بركة الله. Donc, factoriser les expressions suivantes. On a trois expressions A et B et C. A égale x plus 3, facteur x moins 2 plus x plus 3. B égale x plus 2, le tout exposant 2 plus 3 facteur x plus 2. C égale 2x moins 4 facteur x plus 1 moins 2 plus x. إذا كما تلاحظون أعزائي التلاميذ لدينا ثلاثة عمليات. المطلوب منا هو التعميل، نقوم بالبحث عن العامل المشترك. يمكنكم إنجاز هذه العمليات باستعمال ورقة وقلم، ومن بعد ذلك سنصححها. إذن ننتقل إلى التصحيح. A égale x plus 3 facteur x moins 2 plus x plus 3. إذن أقوم بتذكيركم بالقاعدة التي سنستعملها. Ka plus Kb égale K facteur A plus B. إذن هذه قاعدة بسيطة سنستعملها. إذن العامل المشترك هو x plus 3. Donc égale x plus 3 facteur x moins 2 plus 1 égale x plus 3 facteur x moins 1. إذن كما تلاحظون هذه العملية بسيطة جدا، فقط نقوم بالبحث عن العامل المشترك ونقوم بالتعميل بعدها. إذن كما تلاحظون أحاول ما أمكن أن أقرأ العمليات باللغة الفرنسية بمساعدة تلاميذ ثالث إعدادي مسلك دولي أن يعتادوا على اللغة الفرنسية، فهي لغة مهمة لهم بالنسبة لهذا المسلك. ستساعدهم كثيرا في فهم المسائل أو التمارين. إذن ننتقل إلى العملية الثانية. P égale x plus 2 le tout exposant 2 plus 3 facteur x plus 2 égale x plus 2 facteur x plus 2 plus 3. إذن comme toujours on cherche le facteur commun. نقوم بالبحث عن العامل المشترك. العامل المشترك هو x plus 2. نقوم الآن بإزالة الأقواس وحساب ما بين الحدود المتشابهة. On calcule les termes semblables. Donc égale x plus 2 facteur x plus 5. إذن هذه العملية أيضا بسيطة. لا نقوم بالتعميد باستعمال البعض سيرى x plus 2 le tout exposant 2 وسيقول أن هذه متطابقة. بالنسبة للذين يعرفون المتطابقات الهامة ويحفظونها
فلن يستعملوا هذه المتطابقة لأنها أصلا معملة. والتمرين يطلب منا التعميل وليس النشر. خطأ كبير أن ينشرها أحدكم. إذا ننتقل إلى العملية C. C égale 2x moins 4 facteur x plus 1 moins 2 plus x. Donc, quel est le facteur commun à votre avis؟ لا يبدو هنالك أي عامل مشترك. إذا نقوم بالمرور إلى المرحلة الثانية. 2 facteur x moins 2 facteur x plus 1 plus x moins 2. الآن ظهر العامل المشترك. العامل المشترك هو x moins 2. Donc égal x moins 2 facteur 2 facteur x plus 1 plus 1. Donc on supprime les parenthèses intérieures. نقوم بحذف الأقواس الداخلية. Égale x moins 2 facteur 2x plus 2 plus 1. On calcule les termes semblables. Égale x moins 2 facteur 2x plus 3. إذا أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. إذا لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك إذا أعجبكم الفيديو، ونشر هذا الفيديو ليستفيد التلاميذ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي في الجزء القادم.